بسم الله الرحمن الرحيم يا رب يا الله يا رب يا الله يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله بسر بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بصفة بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بذات بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله سبحان الخلاق العليم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان العرش المجيد لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم لا إله إلا الله سبحان العزيز الكريم لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحمن لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحيم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا يا رب يا الله يا رب يا الله يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله بسر بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بصفة بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بذات بسم الله الرحمن الرحيم يا الله بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله سبحان الخلاق العليم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان العرش المجيد لا إله إلا الله سبحان العزيز الحكيم لا إله إلا الله سبحان العزيز الكريم لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحمن لا إله إلا الله سبحان العزيز الرحيم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله
يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا